كلمة حق مختزلة ومهمة جدا، جرعناها وحلقنا بمستحى مخيط، وغضينا النظر عن الحكي الجواخط. جرعناها وحلقنا بمستحى مخيط، وغضينا النظر على الحكي الجواخط. ودينا الحشد ما عدنا نية ثار ولا تأدية واجب أو فرض يسقط، لكن ردنا تنسد خلة البي خير البين المطرقة وسندانها تورط. احنا النامر يفوت الحشد او لا، ما يامر علينا بالعرض فرط. قاتلنا وجنايزنا على فك تابوت، جرعناها وحلقنا بمستحى مخيط، وغضينا النظر على الحكي الجواخط. جرعناها وحلقنا بمستحى مخيط، وغضينا النظر على الحكي الجواخط. ودينا الحشد ما عندنا نية ثار ولا تأدية واجب او فرض يسقط، لكن ردنا تنسد خلة البي خير البين المطرقة وسندانها تورط. احنا النامر يفوت الحشد او لا، ما يامر علينا بالعرض فرط. قاتلنا وجنايزنا على فد تابوت، كل ساعة بالمسجد فوق اسم يشخط. قاتلنا وجنايزنا على فد تابوت، قاتلنا وجنايزنا على فد تابوت، كل ساعة بالمسجد فوق اسم يشخط. ألف شادر وقع ما شفنا خد شتال يبكي على الأقل الدمع المصفط. ثقلت عد ألف شاد. قاتلنا وجنايزنا على فد تابوت، قاتلنا وجنايزنا على فد تابوت، كل ساعة بالمسجد فوق اسم يشخط. ألف شادر وقع ما شفنا خد شتال يبكي على الأقل الدمع المصفط. ثقلت عدهم القواكم الله اخوان، كل هاي المواقف ما تغسل. حطينا زلم لما نتعد تفحط، بحيث النجف صارت لونها مرقط. حطينا زلم لما نتعد تفحط، بحيث النجف صارت لونها مرقط. وراهم تركوا ايتام على ساتر جوع، تتحير الخبزة بيا حلق تنحط. طينا سباع، طينا سباع، طينا سباع، بس مو عفة ولا تبذير، للؤلؤ سترها ويدمع نقط.